السلام عليكم بنات سيدات، نتمنى تكونوا كاملين على خير وبخير. اليوم العناية بالراس، يعني غادي نديرو شويه ديال التهليه في راسنا. الوغ غادي نبداو بالشعر هو الاول. اليوم بغيت ندير دي ماسك لشعري ولوجهي وبغيت نشاركهم معاكم. غادي نبدا بالشعر. غندير لا مايونيز ديال الشعر. مايونيز ديال الشعر راها كتباع حتى في المغرب. ديروا الكميه اللي غتفاكم لشعركم على حساب الشعر واش طويل ولا قصير. غندير زيت الزنجلان، ندير شويه، وغادي ندير شويه ديال زيت ارغان. عادة انا شعري دهني، ولكن هنا كاينه نسبه الهيوميديتي والرطوبه في الجو عاليه، فولا كيشوك ليا بزاف. ايوا مره دابا كندير ليه شويه ديال الزيوت. وهذا هاد المايونيز كتخلي الشعر مهدن رطب، يعني ما كيديرش داك التشنتيفات، عرفتوا داكشي اللي كيكون في القدام، فما كيكونوش كيخليهم ما يكونوش. هذا دابا غادي نخلطها. غنزيد لها شويه ديال الزيت ارغان باش ما تبقاش قاصحه. ممكن تزيدوا حتى زيت العود الا بغيتوا. انا ما عنديش، عندي زيت العود ديال البلاد اللي غادي نقدر نستعمل، فغندير نكتفي غير بالزيت الزنجلان وزيت ارغان ونخلطهم ونديرهم في شعري. نخليهم من نص ساعه لساعه، ساعه ونص على حساب نتوما والوقت ديالكم. المهم اقل حاجه هي نص ساعه. على الاغلب غادي نخليه غير نص ساعه او حتى ساعه. العود غادي ندير لي ماسك الاخرين لوجهي. الوقت اللي غادي نسالي من لي ماسك لوجهي غادي ندخل ندوش باش نغسل هذا الشيء. الوغ الحاجه الثانيه اللي غندير هي الكوماج ديال الوجه. الكوماج ديال الوجه انا كناخذ القهوه، كنجمعها ملي كنشرب القهوه، كنجمع ديك القهوه البقايا ديال القهوه اللي كيكون طايبه اصلا، كنجمع منها وكنخليها عندي في الثلاجه. ملي كنبغي نستعملها كنستعملها. غادي تبان لكم الكميه كثيره حيتاش ما كنديرهاش غير لوجهي. دابا غندير لوجهي وغادي ندير لوجهي نخلي واحد 5 دقائق وندير لها نقومي وجهي. ومن بعد غادي ندير الماسك. ملي غادي ندير الماسك ملي غندخل ندوش غادي يبقى ليا الكميه ديال القهوه غنديرها للجلد ديالي. هذا الكوماج هذا اولا مقشر للوجه، ثانيا كيخليه رطب. ولي كيداوم هذا المقشر هذا فكيخلي الجسم تولي فيه لون واحد، يعني ما كيبقاوش بلاصه دوك البلايص اللي يعني منطقه كحله، منطقه المهم كيوحد اللون ديال البشره وزوين بزاف، كيخلي البشره رطبه وزوينه وفي نفس الوقت منقي. كنزيد معاه شويه ديال سنيده، لان السنيده هي اللي كتعاون حيت القهوه طيبه دونك رطبه شويه، فكنزيد معها سنيده لانها كتكون شويه قاصحه نوعا ما باش كتخليك تعاونك في الترطيب. غادي ندير زيت الكوكو. زيت الكوكو ما بغاش يتحل ليا زيت الكوكو ندير. المهم نتوما كديروا الكميه على حساب واش غدير غير لوجهك، تقدر ديروا غير لوجهكم. ما بغيتو ديروا الجسم كما انا كندير شويه الجسم ديالي غديروا الجسم ديالكم. غادي ندير فيتامين او. فيتامين او كاينين انواع، كنظن في المغرب اكثر واحد كاين هو ديال داك بحال دي كابسول صغارين وكتحلوهم وكتخويوهم. سينو راه كاين هذا كيتباع في المغرب، راه كاينين عند واقيلا مالي الماكياج وداكشي راه كيتباع عندهم. وماء الورد الشهير ديالنا كدير عاود الكميه اللي بغيتي. ممكن عاود تزيدوا فيه زيت العود. انا اليوم ما بغيتش ندير زيت العود، ما بغيتش نجريه بزاف، كنخلطوه غنخليه واحد شويه، غير واحد شويه بما درت الخليط الاخر. من بعد غادي ندير الكوماج في وجهي. اشنو كندير انا؟ كندهن وجهي
وملي كنبغي في الدوش كندهن كلشي المناطق اللي بغيت. كنبقى به واحد كيف ما قلت لكم 5 دقائق 10 دقائق على حساب. في وقت البرد ما كنقدرش نبقى به بزاف لان كيكون البرد، مي في وقت الصيف كتقدر تصبر على الدوش شويه فكتخليه. من بعد عاد كندير الكوماج على شكل دائري. هذا البنات راه زوين بزاف حتى الاطراف ديالكم، يعني الاطراف كنعرفوا بلي معظم البنات عندهم مناطق سوداء اللي هي ما تيبغيوهاش، فخصو فقط المداومه. هادو النتيجه ديالهم من غير في الوجه كيعطيك نضاره الوجه ورطوبيه وداكشي. الوجه هو اللي كيبان فيه ديك الساعه، مي باش يحدد لك لون البشره وكيعاون باش يبيض المناطق السوداء ياخذ شويه ديال الوقت. هذا خصو نوعا ما من الصبر، النتيجه ما كتبانش ديك الساعه، ولكن كونوا اكيدين باللي هي كتبان يعني واخا كتاخذ وقت وانما كتبان. فاش كنت في المغرب كان ساهل عليا الحمام، كنت كنمشي مره في السيمانه، فكانوا عندي طقوس ديال الحمام منهم هاد القهوه. كنت كنخليها حتى الاخر حتى كنكون درت الصابو درت يعني حكيت وكلشي، وفي معظم الوقت كنت كنخليها هي الاخر، يعني من بعدها ما كنديرش الصابون. ملي كنديرها غير كنتشلل مزيان باش كتبقى البشره رطبه وزوينه، والنتيجه زعما الصراحه هائله. كنتمنى انكم تجربوها وتنفعكم. غادي نتلاقاو عاود في الماسك اللي غادي نديرو ان شاء الله. رجعت معكم مع الماسك البنات. شنو كنديرو في الماسك؟ كنديرو مايزينا. الماسك دائما ملي ديروا شي ماسك ديروا لوجهكم ولعنقكم دائما وابدا، يعني باش ماشي تبيضوا غير الوجه ولا تنقيو غير الوجه وتخليو العنق. دونك غادي ندير كميه ديال مايزينا اللي غادي تكفاني لوجهي. غادي ندير كميه ديال الكركم، ما نكثرش بزاف على ود الكركم، نوعا ما تيخلي ما غيخليش هو الصفوره الا درتو الكميه الكافيه. الا درتو بزاف تقدر تخليكم الصفوره، ولكن ملي كتغسلوا وجهكم ما كيبقى والو. غادي ندير الحامض، يعني انا كنفضل انني نعصر الحامض. هذا الحامض راه نديرو غير الوصفات ديالي. غندير كميه ديال الحامض. واحد العظم مشى. غادي غندير الماسك بالعظم حتى هو في وجهي. وكنخلط انا بالحليب. نقدر نزيد شويه ديال الماء ورد، حتى هو الماء ورد البنات الناس اللي عندهم بشره دهنيه بزاف كينفعهم، لانه شويه كينشف البشره، يعني كيعاونهم باش ينشفها شويه، وفي نفس الوقت كيعطي واحد اللون غوز في الحنيكات زوين. وغادي كنجمع بالحليب، يعني غندير الحليب على حساب داكشي اللي عندي وغادي نحرك. مهم هي ما تجيش جاريه وما تجيش قاصحه، مع العلم ان مايزينا اصلا كتقصح، يعني دابا ما غنجي فين نديرو حتى تكون تجمعات. الا كانت جاتكم جاريه راه غادي تزيدوا ليها مايزينا وغادي تقصح، مي راه على الاغلب هاد مايزينا راه دابا جاريه، ولكن شويه غادي تولي قاصحه. الا بقات لكم جاريه كيف ما قلت لكم غادي تزيدوا مايزينا وصافي. نقدر نزيد دابا واحد شويه يعني باش يخدم الوجه ديالي ولا العنق كيف ما قلت لكم. غادي نخليها شويه لانني كيف ما قلت لكم غادي ندير الكوماج هو الاول وجهي، وغادي نخليه واحد 5 دقائق باش يتنقى ليا الوجه، باش منين ندير الماسك يشد ليا، يعني يعطي نتيجه مزيانه. من ديك الساعه راه غادي يكون قصاح، غيكون قصاحت واحد شويه وغادي نديرو من بعد عاد ندخل الحمام. وفي هذا الوقت هذا غادي ندير لا مايونيز هي الاولى لشعري، باش ملي ندير الكوماج والماسك ديك الوقت نستغلو بيناتهم كاملين. اذا البنات اليوم شفنا الخلطه ديال المايونيز ديال الشعر مع الزيوت، وكيف ما قلت لكم الزيوت كتقدروا ديروا اي زيت معاها مناسب لكم شعركم. انا درت اللي عندي موجود في المنزل، ما عنديش زيوت اخرى، مي
بالنسبه لاي وحده عندها اي زيت كيصلح للشعر انا كنقول لكم ديروه معاها، راه النتيجه ديالها كتكون هائله. من بعد البنات كيف ما قلت لكم غادي ندير الكوماج اللي فيه حتى هو الزيوت وشويه السنيده والحامض، غادي نديرهم لوجهي اولا ونخليه واحد 5 دقائق، ومن بعد غادي ندير الماساج لوجهي بشكل دائري، وغادي نغسلو بالماء دافي نوعا ما، ماشي سخون ماشي بارد. ومن بعد غادي ندير هذا الماسك لوجهي وغادي نخليه حتى هو مده 15 دقيقه. وملي نرجع ندوش غادي نكمل هاد القهوه البشره ديالي، المناطق الاخرى في البشره ديالي، وحتى هما غادي ندير لهم داك المساج لانه مزيان حتى للدوره الدمويه، يعني كيعاون حتى ان الجسم ديالك يدور فيه شويه ديال الدم في المناطق اللي كدير لهم ديك الحركات الدائريه. كنتمنى يعجبكم البنات، وكنتمنى ينفعوكم، وكنتمناكم ايضا انكم تجربوهم. انا هادشي كنديرو دائما مع وصفات اخرى، والصراحه ملي كنكون متبعه هادشي فالنتيجه كتكون هائله. نتمنى نشوفكم فيديو اخر ونلقاكم على خير، ومرحبا بكم في شويه من كل شيء.